السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم نشوفو كيف نديرو ابليكاسيون صغيرة بالدلفي اللي نديرو فيها لا كونيكسيون اونتر الدلفي و لاكسيس اون باز دو دوني اكسس. نكرييو ان دوسي اللي نديرو فيه نسوفغارديو فيه البروجي تاعنا ولا باز دو دوني تاعنا. نخيرو له اسم stp stp 2. دركا نديرو لا كرياسيون تاع لا باز دو دوني. نفتحو لاكسيس، نروحو للشومان تاع الفيشي تاعنا اللي كرييناه في البيرو stp2. هنا نديرو الاسم تاع لا باز دو دوني تاعنا اللي نحبو نديروها، نديرو bd باز دو دوني. هنايا لا فيرسيون تاع لا باز دو دوني تاعنا سوا كانت 2003 2002 2000 2007. حنا نخلوها اكتوالمون في 2007. نديرو اوكي، نروحو كريي، نغلقو لا طابل بار ديفو، نروحو لكريي كرياسيون دو طابل، وهنا تخرج لنا لا نوفيل طابل تاعنا. هنا نديرو الاسماوات تاع لي شون تاعنا، نديرو ايدي تكست، نديرو فيه 15 كاركتير. نروحو لدوزيام شون، نديرو فيه لو نون، والتكست تاعنا نديرو فيه 20 كاركتير. الطابلة تاعنا دركا راهي واجدة، ما علينا غير نسوفغارديوها. هنا الاسم تاع الطابل تاعنا نخلوها طابل ان. اوكي، نروحو نفتحو الفيشي تاعنا. هاي لا باز دو دوني تاعنا، هاي لا طابل تاعنا، نفتحو لا طابل وهادو هما لي شون تاعنا. بون نشوفو نعمرو لا طابل تاعنا. داكور، نغلقو لا باز دو دوني تاعنا، نغلقو الدوسي تاعنا الفيشي تاعنا. دركا نروحو لديلفي. نسوفغارديو البروجي تاعنا، نروحو للبيرو stp2 انريجستري انريجستري. درك نروحو نديرو لي كومبوزون تاعنا. نروحو لادو، ندو ادو كونيكسيون، ندو ادو كيري، نروحو لداتا كنترول ولا داتا اكسس. بون داتا كنترول، ندو دي بي جريد تاعنا. ونزيدو نافيغاتور تاعنا. داكور، درك هنايا نروحو ليطاب اللي نديرو فيها لا كونيكسيون اونتر الدلفي الى باز دو دوني تاعنا. هنا دوبل كليك على ادو كونيكسيون، هنا تخرج لنا بويلد، كليكيو سور بويلد. بون لا باز دو دوني تاعنا اذا كانت في لي فيرسيون 2003 نروحو مايكروسوفت جات 4.0، واذا كانت 2007 بلس اللي هي 2010 نروحو
مايكروسوفت اوفيس 12.0 اكسس. نديرو سويفر. هنايا نكتبو الاسم تاع لا باز دو دوني تاعنا. بون حنا عندنا بي دي بوان. هنا نديرو ليكستونسيون تاع لا باز دو دوني تاعنا. هنايا اذا كانت عندنا لا باز دو دوني في الفيرسيون 2003 نديرو ام دي بي، واذا كانت عندنا في 2012 نديرو ا سي سي دي بي. نديرو تيست تاع لا كونيكسيون، تيستيو لا كونيكسيون تاعنا. اوكي كونيكسيون اي ريوسي. نروحو لاوكي. اوكي نعاودو نولو الادو كونيكسيون، نروحو كونيكتد نديرو ترو. اوكي باش نحيو اللوجين هذاك نروحو لوجين برومب نديرو فورس. داكور دركا نروحو لادو كيري. دركا نديرو لا كونيكسيون تاعنا في الادو كيري. نديرو ادو كونيكسيون ان، نروحو ل SQL باش نديرو لا كونيكسيون تاعنا في مع لا طابل تاعنا. بون نديرو ال SQL تاعنا اللي هي نديرو select to from. نديرو هنايا الاسم تاع لا طابل تاعنا from طابل in. اوكي داكور درك نروحو active true يلا. دركا نروحو نديرو دوبل كليك على الادو كيري تاعنا. هنايا نجيبو لي شون تاعنا الدي بي جريد. نديرو اد اول فايل. هاي الاي دي تاعنا والنو تاعنا. بون نجيبو نكسكيوز نجيبو لي شون تاعنا، نجيبو الاي دي ونجيبو لو نو. داكور درك نروحو نديرو لا كونيكسيون تاعنا اونتر دي بي جريد و لا باز دو دوني تاعنا. نروحو لداتا سورس نديرو داتا سورس 1 وراهي جابتلنا كاع لي فورماسيون تاعنا و لي شون تاعنا اللي في لا باز دو دوني تاعنا تاع لاكسس. نروحو لابار نافيغاتور نديرو لا كونيكسيون تاعنا ثاني كيف نسوفغارديو ونروحو نديرو تيست تاعنا. نكزيكوتيو لابليكاسيون تاعنا وكيما رانا نشوفو هذه هي لا باز دو دوني تاعنا. هادو هما لي شون تاعنا وهذه لابار نافيغاتور تاعنا وكيما رانا نشوفو لو شونجمون تاع لي زانفورماسيون تاعنا. بون نديرو ان تيست، نديرو ان اجو تاع لي زانفورماسيون تاعنا. نفاليديو. اوكي كيما رانا نشوفو لي نوفو انفورماسيون تاعنا. نغلقو لابليكاسيون تاعنا. درك نروحو نديرو ان اكزيكيتابل لابليكاسيون تاعنا. نروحو بويلد بروجيكت نغلقو الدلفي. نروحو الفيشي تاعنا وها هي ليكزيكيتابل تاعنا. نكريو ان راكورسي، نخرجو راكورسي تاعنا للبيرو. نروحو نفتحو ليكزيكيتابل والراكورسي تاعنا. ها هي لابليكاسيون تاعنا ولا باز دو دوني تاعنا لي زانفورماسيون تاعنا. وهنايا نزيدو ونافيغيو في لا باز دو دوني تاعنا كيما حبينا. بون لا بار دو نافيغاسيون هذه نقدروا نموديفي فيها كيما نقدروا نستغناو عليها ونديروا دي بوطون سبيسيال تاع لاجو لا سوبريسيون اي لا موديفيكاسيون. هذا هو الدرس تاعنا تاع اليوم. نقول لكم السلام عليكم، الخطره الجايه ان شاء الله.